الشغل مش عيب، عبارة منسمعها كتير، ورغم هيك أوقات ما منطبقها حتى لو كنا بأمس الحاجة لأي دخل بسيط يساعدنا. تعرفوا ليه؟ لأنه أحياناً منفكر إنه في فرص عمل ما بتناسبنا. إلا ليا، البنت الجامعية وأول عاملة نظافة بلبنان. ما عندي مشكلة أبداً أشتغل بهالمجال، لأنه كرامتي ما بتسمح لي إنه أقعد بالبيت ما أعمل شيء وانطر مساعدات من العالم. شو قصة ليا وكيف وصلت لهون؟ ليا بنت بتحب النظافة، دارسة محاسبة وسياحة، بس بلبنان الوضع الاقتصادي الصعب وانفجار بيروت وكورونا ما خلوا سياحة بالبلد، وصار في كتير ناس قاعدين بلا شغل ومنهم عمال التنظيف. من وقت الكورونا كنت عم بمشي، شفت إنه في كتير زبالة، اتطوعت من حالها وشالتهم، بعدين شافت إنه النفايات عم بتزيد وراحت تشتكي للمسؤولين. رحت لعندهم كرمال فرجيهم الصور، إنه أنا عايشة بنقاش وما بعرف ليه في هالقد زبالة، وقلت لهم إنه إذا عايزين موظفين أنا بشتغل. طبعاً انصدموا، معقول في بنت لبنانية جامعية تقبل تنظيف الطرقات؟ كيف؟ وهالمهنة عادة بتكون للرجال أو للعمال الأجانب. ونحن عنا أراضي كتير حلوة بلبنان، إنه حرام، عن جد حرام إنه الشجر عم شوف في عليهم أكياس زبالة، كأنه هي صارت يعني شجرة لبنان، إنه شجرة زبالة. بعد نقاش طويل قدرت ليا تقنع شركة التنظيف إنها تشتغل من الصبح للساعة 2 وتساهم بنظافة منطقتها وتحصل على يومية تقريباً $5. صحيح هو مبلغ صغير، بس أحسن من ولا شيء، خاصة إنه ليا حاسة إنها عم تشتغل لهدف كتير كبير وهو تنظيف لبنان، وهاي مش مجرد مهنة عادية. لما اروح على البيت هيك بحط coffee قبل ما اعمل anything، وبس بدي اشوف شو عملت، انه يعني حتى اذا تعبت وكل شيء لما اشوف الفرق عم بنسى. احلى من هذا كله انها عم تكسر نمط وبتخلي المجتمع ينتبه لاهمية عامل النظافة، لانه للاسف عادة الناس ما بيشوفوا، ما بيكونوا عم بيطلعوا هيك، بعدين بيطلعوا انه يي انه هيدا بنت، فبيطلع فيهم بقول لهم bonjour، فبيسلموا علي وبيقولوا لي يعطيك العافية. اصحاب ليا الاجانب بفكروا انه ليا صارت غنية، ليه؟ لانه عامل النظافة ببلاد الغرب بيعتنوا فيه وراتبه عالي نظرا لدوره الكبير بالمجتمع. فقلت لهم انه لا، بس ليا غنية بفكرها العميق واخلاقها، لانه النظافة من الايمان، وهي مش بس خلت محيطها احلى، بس كمان زرعت معتقد جديد بعقلنا، الشغل مش ضروري يجي لعنا، احنا منقدر نخلق الفرصة بايدينا. انه اكيد في كتير مشاكل عم نمرق فيها، بس انه كلنا لازم نشتغل مع بعض. Over the rainbow, way up high.